ولا تدع غيرك يظن بك الضعف. دي مقوله الحقيقه يمكن احنا كعرب مؤمنين بيها، بس عشان ان احنا نطبقها لابد ان احنا نستغل كل ادوات القوه اللي عندنا. يعني بالمناسبه يمكن النهارده، وانا يمكن بقول التاريخ، يعني تاريخ اكتشاف النفط الحقيقه 1858 يا دكتور علي. ده متزامن مع بدايه حفر قناه السويس. متزامن مع بدايه حفر قناه السويس. وده يمكن حتى لما ساعات الدكتور عيد بيتكلم، احنا عندنا هنا في البترول في وسط العالم وسهل جدا ان هو يروح للاسواق العالميه. ده مش من فضلنا، من عند ربنا. ده ربنا سبحانه وتعالى لما ادانا هذا المصدر لابد ان احنا نستغله. حاجه ثانيه مهمه جدا برضو دكتور عيد الحقيقه يمكن اديها لي، انا على فكره بلمح حاجات كده، كل الموضوع ده ينفع يكون لقاء يعني او حوار. حاجه ثانيه مهمه جدا، احنا في ازمه نفط. والدكتور عيد اكد لا، معلش ازمه، عندنا احتياطي حقيقه يمكن يكفينا اكثر من 40 سنه، لكن احنا المشكله عندنا مشكله تسعير او مشكله سعر توازني. بمعنى دكتور عيد بيتكلم على الديون. احنا الدول العربيه عليها ديون 1.5 تريليون دولار. كبير مش كده؟ لكن المشكله لابد ان انت تقارنه بحاجه مهمه جدا. الاستثمارات العربيه في الخارج 12 تريليون دولار. يعني 1.5 ل 12 تريليون. معنى كده ان قوتنا اللي احنا المفترض ان احنا نستغلها استغلال صالح لينا وصالح الاجيال اللي احنا فيها تنميه مستدامه، الحقيقه غيرنا هو اللي بيستفيد بيها استفاده نقدر نقول كبرته وجعلته ان هم فعلا من مصاف الدول المتقدمه، مستويات معيشيه مرتفعه جدا، قضاء على البطاله، قضاء على الفقر، قضاء على حاجات كتير جدا، وساب الدول العربيه اللي احنا بنقول ان احنا عندنا مصادر القوه نعيش في هذه اللي نقدر نقول الفقر والجهل والمرض. لكن انا شايف ان هو كله جهل. وانا باكد برضه على كلام دكتور عيد من التعليم. لا انا مش بقول الفقر وجهل، لا هو فعلا جهل ثم جهل ثم جهل. لان احنا قضيتنا مش قضيه مرض ولا فقر، قضيتنا قضيه تعليم عشان نخرج من دائره الجهل. لو خرجنا من دائره الجهل لا هنخرج من كل الافات اللي احنا ممكن اللي احنا كنا بننادي ان احنا الخروج منها. وبالتالي احنا عندنا مصدر من مصادر القوه جدا جدا جدا. الحقيقه يمكن برضه دكتور عيد كل ده الحقيقه يمكن وانا قاعد عمال اربط الكلام بتاعه، الحقيقه كلام مهم جدا. يمكن بعد الحرب العالميه الثانيه تحديدا، يمكن دخلنا في نهايه الخمسينات وبدايه الستينات، ظهر مفهوم على الساحه العالميه الحقيقه يمكن كان مفهوم الى حد ما ضيق شويه ما كانش حد مستوعبه، اللي هو مفهوم الكونبيروقراطيه. الكونبيروقراطيه دي اطلاع مثلث بيحكم العالم من خلال حكومه واحده، اقتصاد واحد، وشركات متعدده الجنسيه هي بتكون هي الادوات الحقيقيه لهذه السيطره. ده بالفعل اللي حصل واللي ابدعه